السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم اخواتي وحبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وعافية. النهارده كده قبل ما نبدأ نصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. النهارده كده معانا حبة افكار جميلة جدا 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 هتوفر معاكي فلوس يعني كتير جدا. من كل اتجاه وكل فكرة ليها توفير فلوس بطريقة مختلفة. والنهارده بطل الحلقة بتاعتنا النهارده قشر البطيخ، احنا جبناه بالطريقة دي وقطعناه زي ما انتم شايفين كده، وهقول لكم هنعمل بيه ايه. هنشوف معانا اول فكره ان احنا كده هنجيب قشر البطيخ بالطريقه دي وهنحطه في ميه على النار وهنغليه مع معلقه كمون مطحونه، وبعد ما يغلي كويس هنصفي وهنشرب الميه بتاعته. دي ميه فظيعه جدا جدا في سد الشهيه والتخسيس. ودي كده اول فكره. تاني فكرة معانا هنجيب برضو قشر البطيخ وهنجيب قشرة البصلة اللي هي لونها اصفر او احمر الناشفة دي، وهنسلقها مع ده. بعد ما نسلقها كويس هنصفيهم وناخد المية بتاعتهم وهنضيف عليها معلقة جليسرين اللي هو بتاع الاطفال ده اللي هو جونسون ده 5 خمسات، وهنضيف كمان معلقة فازلين بعد ما يبرد. وبالطريقة دي هنقلب ده كويس، وده هندهن بيه الجسم لو حد بيخس ولا حاجة وعنده تشققات اللي هي العلامات البيضة والخطوط البيضة دي كده تاني فكرة. ولو عجبتك نفذيها ودوسيلي لايك وشير. وهنا تالت فكرة معانا بإذن الله النهاردة، لو طلعت لك أي حباية في جسمك في وشك في ايديكي هنقدر ان احنا نعالجها بكل سهولة. احنا مش هنستنى لها لما تكبر. ده كده قطرة عين، اي نوع قطرة هتبدأي تنقطي على الحباية اللي هي طالعة كده بالطريقة دي كده الصبح وبالليل لمدة يومين، هتبصي تلاقي الحباية تختفي. لو عجبتك الفكرة نفذيها. الفكرة اللي بعد كده ده القهوة. بعد ما احنا بنعمل القهوة بنشربها بيتفضل بواقي في الكوباية اللي هو من القهوة ده. الصراحة سكراب هايل للبشرة، اوعي ترميه ولا تقولي ملوش لازمة. ده بالعكس، ده جميل جدا جدا، بيمد البشرة بالكافيين اللي هي محتاجاه. وبكده اوعي تستغني تاني مرة عن بواقي القهوة. استخدميها صح عشان توفري فلوسك صح. لو عجبتك الفكرة نفذيها. الفكرة اللي بعد كده، لو معاكي كوتشيات، اي كوتشيات بتاعت ولادك ولا بتاعت جوزك ليها ريحة وحشة، فبالتالي بيلقعوا الكوتشيات جوه الشقة، فبتبقى ريحة الكوتشي صراحة يعني ما تطقش. هقولك على طريقة تخلي ريحة الكوتشي ما تشملوش اي ريحة وتبقى ريحته كويسة وهتزيل منه اي روايح كريهة. الفكرة هو انك هتجيبي حتة قطنة وهتحطي عليها تبدريها كده بنص معلقة بيكنج باودر وهتحطيها هنا وهتركني الكوتشي، مش هتشمي له اي ريحة. لو عجبتك الفكرة نفذيها. الفكرة اللي بعد كده، لو اتدلق منك اي مونيكير او اي حاجة على الارض تعرفي تشيليها بكل سهولة. بصوا لو واخدين بالكم هنشيلها بقى بالسكر. تبدأي تحطي السكر بالطريقة دي معلقة وهتشيلي بكل سهولة، هتتشال معاكي مش هيسيب لها اي اثر زي ما انتي شايفة كده. لو عجبتك الفكرة نفذيها. الفكرة اللي بعد كده، لو معاكي اي فلوس اتغسلت في الغسالة او وقعت في المية بالغلط بالطريقة اللي انت شايفاها دي، نقدر نرجعها بكل سهولة بدل ما تحطيها في الشمس يوم واتنين. بعد كده هتطلع معاكي مش كويسة. الطريقة اللي انا هعرفها لك دي، بصي خدي بالك، ادي الفلوس. هنسخن المكوى كويس جدا وهنبدأ ان احنا نمشيها على الفلوس بالطريقة دي وبكده في اقل من ثانية رجعت معاكي زي ما هي وبالطقطق كمان. لو عجبتك الفكرة نفذيها. الطريقة اللي بعد كده هنجيب المقشة. طبعا انتي بتكنسي في الشقة بالطريقة دي وبتنضفي كده. احنا عايزين ننضف الحوافي اللي زي كده. هنيجي هنا اي شراب قديم عندك
هتبليه حبه ميه او حبه كلور حاجه زي كده، وتعصريه كويس قوي، ولفي هنا استك او توكه بتاعه الاطفال، وهتبداي انت بتمسحي. هتاخدي الحيطان بالطريقه اللي انت شايفاها دي، يبقى منه انك انت بتمسحي وكمان بتكنسي. لو عجبتك الفكره نفذيها. الفكره اللي بعد كده، لو عندك الغساله بتبقى من القفله بتاعتها او من الهدوم اللي انت بتحطيها فيها بتبقى في ريحه كمكمه كده، اول ما تفتحي الغساله دي، علاجها انك انت اول ما تخلصي الغسيل تاخدي الغسيل من الغساله وتفتحي الغساله شويه تسيبيها تتهوى. وتاني فكره انك انت هتجيبي مستكه من عند العطار، لا مسك ابيض من عند العطار، وبالروائح اللي تعجبك، وهتحطيه جوه الغساله. اما تيجي تغسلي هتشيليه، هتبقى معاكي ريحه الغساله نظيفه جدا جدا باستمرار. وبكده نكون خلصنا حلقه النهارده. يا ريت تعلقولي، ويا ريت تدوسولي لايك وشير عشان يوصلكوا كل جديد في قناتي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.